السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. في البدايه كده، ايه رايكم في النيو لوك كده؟ يعني عملت التغيير. بقالي على فكره 3 سنين ما حلقتش دقني تماما، يعني كنت بقصرها بس. فبقالي 3 سنين الواحد يعني حاسس انه صغر 10 سنين. فقولوا لي رايكم في النيو لوك كده في التعليقات. فلو انتوا عجبكم انا هستمر بيه يعني لحد ما دقني تطول، في تحليل العروض الاسبوعيه والشهريه. لو ما عجبكوش كده كده فيديوهات يوم الخميس انا مجدولها، فموجود فيها دقني زي الفل تمام عادي. ما علينا، خلينا نخش في العرض بتاع النهارده، وهو تحليل عرض ماندي نايت رو. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في تحليل عرض الرو اللي بدا بيه ليف مورجان دخلت الحلبه واتكلمت وقالت ان انا اصبت ريا ريبلي، وبعد كده غلبت باكي لينش وخليتها تقريبا تعتزل. وبعد كده الاحسن منهم كلهم ان انا بوست دومينيك ميستيريو. فدخل على طول دومينيك ميستيريو وقال لها انا معرفش انت ايه لعبتك، لكن ريا ريبلي ما بتلعبش نفس اللعبه دي، ولما ترجع من الاصابه هتقتلك. فليف مورجان قالت له ممكن تكون هتقتلني، لكن هتقتلك انت كمان معايا، وانت الاسبوع اللي فات ما دخلتش علشان تساعد باكي لينش، انت دخلت علشان تتقرب مني، وانا قلت قبل كده ريا ريبلي ان انا هاخد منها كل حاجه، وانت من ضمن الحاجات دي. وبدات ان هي تقرب من دومينيك ميستيريو لحد ما دخل فين بالر وقال لها ابعدي عنه، واحنا كجاجمنت داي ابعدي عننا تماما، احنا مش عايزينك. فليف مورجان قالت له انا مش عايز ابعد، والاهم من كده ايه رأيك لو دومينيك هو اللي مش عايزني ابعد، لكن دلوقتي انا هبعد عنكم. وخرجت من الحلبة. فالقصة بتاع ليف مورجان عمالة تستمر، بتبقى احسن فاحسن. بصراحة عجباني القصة دي جدا، وريا ريبلي مستني لما ترجع يعني هتموت دومينيك ميستيريو على اللي بيعمله ده. بعد كده نروح خلف الكواليس دي شيمس، لقاء معاه بيقول ان انا هعرف لودفيج كايزر انا مين، وهخليه ازاي يحترمني ويحترم اللي انا عملته في تاريخي. وهو داخل علشان يلعب ماتش ضده، دخل لودفيج كايزر من ورا شيمس وضربه في رجله، وبعد كده بدأ ماتش بينهم، وشفنا ماتش ممتاز بصراحة بين الاثنين، عمل ماتش جامد بصراحة. وشفنا في الاخر فوز لودفيج كايزر بالماتش. وبعد ما فاز لودفيج، وده يعتبر يعني فوز كويس جدا بالنسبة لودفيج كايزر على حد بقيمة شيمس، شفنا ولودفيج كايزر بيحتفل كيو ار كود جليتش تاني جديد. عملت له سكان، ظهر كذا حاجة تحت بعض، فيديو وصورة وكذا حاجة، فهي كلها يعني تلميحات للعودة بتاع بودالاس أو أنكل هاودي. وكانوا كاتبين في صورة كده see you tonight، وحاطين تقريبا يعني شكل من الصورة كده اللي هي حاطينها رو توك، برنامج رو توك اللي بعد ماندي نايت رو. فانا عاجبني قوي بصراحه الكيو ار كود والجليتشات اللي بيعملوها، لان بيسوقوا لجميع المنتجات بتاع الدبليو دبليو اي. يعني مثلا مره يحط لك الموقع بتاعهم، مره يحط لك رابط لتويتش، صفحه التويتش بتاعتهم، مره على واتساب، وادي هو في رو توك. فبيعملوا تسويق لجميع منتجات الشركه عن طريق الكيو ار كودز دي، وبالتالي بيديك برضو لمحه عن اللي ممكن يحصل. فبيضربوا عصفورين بحجر واحد، وبصراحه ممتازين جدا في النقطه دي. بعد كده نروح لخلف الكواليس، فين بالر بيقول لي دومينيك ميستيريو انت بتلعب بالنار. فدومينيك قال له انا ما عملتش اي حاجه وما بعملش حاجه خالص مع ليف مورجان. ففين بالر قال له ما هي المشكله ان انت ما بتعملش حاجه وساكت على الموضوع تماما، ما بتعترضش. فجالهم دايما بريست وبيقول لدومينيك ميستيريو انت ايه اللي بيحصل معاك ده، وايه اخبارك انت وريا. فقال له انا سايب ريا ومديها فرصتها تهدى تماما، ومديها وقتها، وبكل شيء تمام بينا. بعد كده قال دايما بريست ان انا هقابل والدك النهارده وهعرفه ليه جاجمنت داي بيديروا العرض. بعد كده نروح لخلف كواليس، لقاء بين ريكاشي وإيليا دراجونوف، اللي جاله وقال له ان انت محتاج تخلي بالك من برون بريكر لانه مش سهل. فريكاشي قال له انا كمان مش سهل، ومش هخلي الموضوع ده سهل بالنسبه له، ولو انت عايز تقابلني تمام، بس بعد ما اخلص من برون بريكر الاول. فعجبني التحالف بين ريكاشي وإيليا دراجونوف اللي كان اصلا بادئ بعداوه،
وهنشوف ده اكتر في خلال العرض. بعد كده نروح لماتش بين دراجون لي ضد فين بالر، وشفنا اثناء الماتش دخول من ماكدونا، جيني ماكدونا، علشان يساعد فين بالر، وبرضه دخول من كارليتو بيساعد فين بالر، واللي فاز بالماتش وقدر ان هو يفوز على دراجون لي. وبعد الماتش ما خلص بدأوا كلهم يضربوا في دراجون لي لحد ما دخل ري ميستيريو وبرون سترومان. دخل برون سترومان خلص عليهم كلهم وخلاهم يبعدوا عن دراجون لي. بعد كده نشوف خلف الكواليس سامي زين وهو ماشي، نشوف وراه وقفة ناتاليا مع سونيا ديفيل. فالوقفة اللي ما بينهم دي شكل كده سونيا ديفيل بتحاول تجمع ناس وتخليهم تحت يعني رايتها، وتبدأ بعد كده تدربهم او هي اللي تقول لهم يعملوا ايه بعد كده، وده هنشوفه اكتر برضو في خلال العرض. بعد كده نروح لخلف الكواليس، واقفين جاجمنت داي وداميان بريست بيقول لي كارليتو طالما انت عايز تبقى واحد مننا، ايه رايك تروح دلوقتي وتقول لادم بيرس ان انا عايز الاعب برون سترومان، وتعمل ده الليله دي وتتولى مسؤوليه برون سترومان. وسابوه ومشيوا. جه ارتروث لكارليتو بيقول له جاجمنت داي انا عارف ان الاوضاع بتبقى صعبه معاهم، وانا كنت من ضمنهم وشفت ايام صعبه معاهم، لكن دي كانت افضل ايام حياتي. فسمعوا زميز وقال له افضل ايام حياتك ازاي؟ انت دلوقتي البطل واحنا ابطال التكتيم، احنا دلوقتي عايشين افضل ايام حياتنا. فقال له انت ما دخلتش الجاجمنت داي وما تعرفش ايه اللي كان بيحصل. فتروث لسه يعني دماغه في حته تانية تماما عن الحقيقه. بعد كده نروح لسامي زين اللي دخل ليها الحلبه واتكلم وقال ان من ساعه راس المنيا، من ساعه ما فزت بيه لقب القارات بتاعي، وانا ما بفكرش غير في تشاد جيبل، لكن الموضوع ده عدى حدوده، وانا عايز اقول تشاد جيبل تعالى دلوقتي وننهي الموضوع ده دلوقتي راجل ضد راجل، وسيب الفا اكاديمي وتعالى من غيرهم. فدخلوا الفا اكاديمي من غير تشاد جيبل عكس اللي قاله سامي تماما، وجايبين رساله من تشاد جيبل لسامي زين. فبتقرا رساله ماكسين دوبري وبتقول اني انت مش هينفع او مش هتقدر تاخد تلاميذي مني وهم من غيري ولا شيء، والحل الوحيد ان احنا ننهي الموضوع اللي بينا ده هو ان انت تحط لقبك في ماتش بينا ونلعب في ماتش على اللقب بتاعك. فسامي زين قال ان انا موافق وهحط اللقب بتاعي في ماتش ضدك، هيكون في كلاش ات ذا كاسل، لكن انا مش عايز اتكلم في الموضوع ده، انا عايز اكلمكم انتوا الثلاثه واقول لكم انتوا ازاي مستحملين تشاد جيبل. المفروض تسيبوكوا منه وتمشوا بعيد عنه وتبصوا وبتسمعوا صوت الجماهير. فجه تشاد جيبل من ورا سامي زين وضربه، ومسك سامي زين وقال لي اوتس اضرب سامي زين، ما رضيش يضربه اوتس. فتشاد جيبل راح يضرب في اوتس بالقلم، وقف قصاده توزاوا. بعد كده تشاد راح مع توزاوا يضرب فيه، بعد كده وقفت ضده او قصاده ماكسين، قال لهم اطلعوا بره، وبدأ سامي زين يضرب في تشاد جيبل لحد ما شفنا تشاد جيبل زق سامي زين على اوتس وخلاه يزق الفا اكاديمي، وبدأ تشاد جيبل ان هو يلعب في دماغ اوتس ويقول له شفت هو اللي عمل كده، وده كله من سامي زين. فاوتس اتضايق وعمل باور سلام لسامي زين وخرج. فقصة ممتازة جدا بيلعبوها كل اسبوع بشكل احسن من اللي قبله. فعجبني قصة تشاد جيبل مع الفا اكاديمي، واللي اعتقد قمتها هتكون في كلاش ات ذا كاسل لما ينفصلوا عنه تماما. بعد كده نشوف ادم بيرس بيتفرج خلف الكواليس على اللي بيحصل، ودخله برون بريكر وقال له هو ده بطلك، انا ممكن اكسر سامي زين نصين، بس انا جاي ابارك لك النهارده علشان انت حطيتني في مواجهه حقيقيه اخيرا ضد ريكاشيه الليله دي. فادم بيرس قال له انا لولا ريكاشيه ان هو سال وطلب الماتش ده مني انا ما كنتش هديك اي حاجه، لان انت ما تستحقش ده، لكن ريكاشيه عارف يعني ايه احترام وعشان كده اديته الماتش اللي هو طلبه. فبرون بريكر قال له ان انا هوريك انت وريكاشيه يعني ايه الاحترام، علشان تاني مره ما تبقاش تحطني في منافسات كينج اوف ذا رينج بعد كده. فادم بيرس قال له انت لسه بتتكلم في الموضوع ده. بعد كده نشوف خلف الكواليس تشاد جيبل بيقول لي الفا اكاديمي، بيقول لماكسين دوبري كويس ان انت ادعيتي الاصابه علشان تخدعي سامي زين وهي اصلا كانت اتصابت بجد، وبيقول لي اوتس اني انا فخور بيك، وسابهم ومشي.
بعد كده نروح لماتش بين ريكاشي ضد برون بريكر، واللي يلعبوا ماتش كويس يفوز في الاخر برون بريكر، وبعد الماتش ما يخلص يبدا يضرب برون بريكر في ريكاشي ويضربه في السلم الحديد علشان يدخل إيليا دراجانوف مع الحكام، وإيليا دراجانوف يضرب برون بريكر ويبعده عن ريكاشي. فزي ما قلت انا عجبني ان كانت عداوه الاول بين ريكاشي وإيليا دراجانوف، بعد كده اتقلبت لصداقه، شبه صداقه، او بدا ان هو يدافع عنه ضد برون بريكر، واللي اعتقد هتكون بصراحه يعني ماتش ثلاثي بينهم الثلاثه، لان الثلاثه ممكن عادي جدا يلعبوا ضد بعض، او هم اصلا كانوا في عداوه او بيلعبوا على اوتار عداوه بينهم الثلاثه، فليه ما نحطهمش في ماتش ثلاثي؟ واعتقد الماتش ده ممكن يكون فيه كلاش ات كاسل، او ممكن ياجلوه يعني. فشايف ان الموضوع ده هينتهي بماتش ثلاثي. بعد كده نروح لي خلف الكواليس، واقف ريمستيريو بيقول لي دراجون لي ان انت كنت كويس، لولا تدخل كارليتو كنت هتفوز، لكن انت هتاخد يعني انتقامك منه قريب، وانا الليله دي هقابل داميان بريست وهعرفه رسالتنا وهوصل له رسالتنا، لانه هو فاكر نفسه ان هو بيدير العرض. بعد كده نكمل خلف الكواليس لقاء مع كيانا جيمس اللي بتقول ان انا هقابل ناتاليا، وناتاليا هي كويسه، لكن انا هنا اتعلمت من ادم بيرس، وهتكون خطوه قويه وكبيره جدا ليا هنا في الرو لما افوز على ناتاليا. ونروح لماتش بين ناتاليا ضد كيانا جيمس، يعملوا ماتش كويس سريع نوعا ما، فازت بيه كيانا جيمس، ودفعه قويه جدا ليها ان هي تفوز على حد بقيمه ناتاليا، فازت عليها في اول ماتش ليها في عرض رو، فبدايه قويه لكيانا جيمس. بعد كده نروح لخلف الكواليس، ذا نيو داي بيقولوا ان كارين كروس اللي بيعمله ده مش هينجح ومحدش هيقدر يفرق بيننا، فجالهم كارين كروس وقال لهم ان انتوا ما بقيتوش زي زمان ومفيش حماس عليكم زي زمان. وهم ماشيين كارين كروس قال لي زيفير وودز ان انت بعد الليله دي مش هتحتاج تمشي ورا كوفي كينغستون تاني. بعد كده نكمل خلف الكواليس مع ناتاليا ماشيه فتقابل سونيا ديفيل وتقول لها ان انا خلاص زهقت من اللي بيحصل ده وانا مستعده للتغيير. فسونيا ديفيل تقول لها اهلا بيكي وهنقدر نعمل ده مع بعض. تكمل سونيا ديفيل تمشي وتقابل شينا بيزلر وزوي ستارك، تحاول تنصحهم، يقولوا لها ان احنا مش محتاجين مساعدتك وابعدي عننا. فشكل زي ما انا قلت ان سونيا ديفيل بتحاول تجمع فريق تحت قيادتها هي اللي تديره وتحاول ان هي تطورهم. فاحنا بدأنا باول واحدة وهي ناتاليا، هنشوف بعد كده هتقدر تضم حد تاني ولا لا. بعد كده نروح لماتش بين كارليتو ضد برون سترومان، وشفنا اثناء الماتش دخول من كارليتو وجيدي ماكدونا علشان يساعدوا كارليتو، لكن في الاخر اتضربوا وقدر في الاخر يفوز برون سترومان بالماتش، علشان بعد ما الماتش يخلص يبداوا كلهم يضربوا في برون سترومان. وشفنا دومينيك ميستيريو بيضربوا بالكرسي لكن صدها عادي جدا برون سترومان، لحد ما برون سترومان ماشي ورا دومينيك ميستيريو، فتقف قدامه ليف مورجان وتاني مره تحميه او تقف او تساعد او تقف جنب دومينيك ميستيريو. قصه مستمره جدا مع ليف مورجان ودومينيك ميستيريو، فتروح ورا دومينيك ميستيريو فيوقفها فين بالر، وطبعا كلهم اتجمعوا على برون سترومان وبدأوا يضربوه، وجيدي ماكدونا بيضربوا بالكرسي. هو محتاج فعلا، يعني برون سترومان محتاج الجماعة كلها والعصابة كلها علشان تقدر عليه. بعد كده شفنا وجيد كارجيل وبيانكا بالير ماشيين خلف الكواليس، شفنا تشاد جيبل واقف بيتكلم مع فريق ذا كريد براذرز. فشكل تشاد جيبل خلاص جاب اخره من الفا اكاديمي وبدأ يشوف ناس تانية تتدرب تحت ايده او ممكن يساعدوه لو الفا اكاديمي انقلبوا عليه. فحلو قوي التلميح ده اللي ممكن يحصل في المستقبل، بس ما نعرفش هل هم يسمعوا كلامه ولا هيرفضوا العرض بتاعه. بعد كده دخلوا بيانكا بالير وجيد كارجيل للحلبة وقالوا ان احنا بندافع عن القابنا سواء في رو او سماك داون مش فارق معانا، ودخلوا لنا شينا بيزلر وزوي ستارك علشان نفوز عليهم الليلة دي. فدخلوا وقالوا اخيرا ظهرتوا في عرض الرو، انتوا بقالكم فترة مش موجودين هنا وشكلكم بتهربوا مننا.
فبيانكا بلير قالت احنا مش بنهرب من حد ومش خايفين من حد، ولو انتوا عايزين تخلوا الالقاب في عرض الرو فوزوا بيها وخلوها في الرو. فشينا بيزلر قالت لا، انتوا المفروض تخافوا فعلا مننا، لان احنا لو قابلناكم على الالقاب هنفوز بيها بسهوله. فدخل ادم بيرس وقال خلاص هنخلي الماتش بينكم دلوقتي على الالقاب التكتيم، واتلعب فعلا ماتش بينهم على القاب التكتيم. شفنا اثناء الماتش دخول من ألبا فاير وايلا دون وبيضربوا الابطال وبيلغوا الماتش علشان يقفوا هم في الاخر قصاد شينا بيزلر وزوي ستارك، وشكلها كده رايحه لماتش ثلاثي على القاب التكتيم. بعد كده نروح لخلف الكواليس. داميان بريست بيتكلم وبيقول ان انا بحترم ري ميستيريو لكن النهارده هنهي عليه. فجاله درو ماكنتاير وقال له انت شكلك فرحان. داميان بريست قال له انا البطل فاكيد فرحان وحياتي سعيده، ايه اخبار حياتك انت؟ فدرو ماكنتاير قال له ان انا هكون اسعد وحياتي هتكون اسعد خلال اسبوعين لما افوز باللقب بتاعك منك. فكويس جدا تلميح او زياده في العداوه بينهم. بعد كده نروح لجاي اوسو اللي دخل من وسط الجماهير واعلن او قال اني ايه رايكم في الصيف ومستعدين للصيف ولا لا؟ الصيف اللي فات انا كنت بلعب في وور جيمز وكنت ضمن القصه بتاع اخواتي وابن عمي وولاد عمي، فقدرت ان انا اخرج منهم كلهم وبقيت من ايفنت جاي اوسو. والصيف ده انا مخطط ان انا اروح لماني ان ذا بانك وافوز بحقيبه الماني ان ذا بانك. فاعلن خلاص ان هو هيدخل في ماتش الماني ان ذا بانك. بعد كده نروح لخلف الكواليس. لايرا فالكيريا بتقول ان باكي لينش محبطه لكن انا عارفه ان هي هترجع اقوى من الاول، وليف مورجان مش هتفضل بطله لفتره طويله. اما بالنسبه لخطوتي اللي جايه هي الماني ان ذا بانك. فجت ايو سكاي من وراها وضربتها، وايو سكاي لحد دلوقتي متضايقه ان لايرا فالكيريا فازت عليها في نص نهائي كوين اوف ذا رينج. بعد كده نروح لماتش بين اي او بي ضد ذا نيو داي، وشفنا اثناء الماتش كارين كروس لخم كوفي كينغستون وخلاه ما يبقاش موجود علشان اكزيفير وودز يسلم عليه، فبالتالي كلف ذا نيو داي الماتش وفازوا فريق اي او بي. كارين كروس عمال يقول لاكزيفير وودز بلاش تمشي ورا كوفي كينغستون وما تثقش فيه، فبيحاول ان هو يفككهم عن بعض. بعد كده نروح لخلف الكواليس لقاء مع ألبا فاير وايلا دون اللي بيقولوا ان شينا بيزلر وزوي ستارك وحتى بيانكا بلير وجيت كارجيل بياخدوا فرص بسهوله، مش زينا احنا اللي بنتعب علشان ناخد الفرص دي، واحنا الاحق بالقاب التكتيم. فزي ما انا قلت شكلها رايحه لماتش تكتيم ثلاثي بين الثلاث فرق على الالقاب، وممكن تحصل في كلاش ات ذا كاسل. اعلنوا الاسبوع الجاي في عرض الرو ماتش بين ايو سكاي ضد لايرا فالكيريا، وماتش بين اوتس ضد سامي زين، وماتش بين برون بريكر ضد إليا دراجانوف. فتقريبا هنبني ماتشات بين برون بريكر ريكاشيه لوحده وبعد كده برون بريكر إليا دراجانوف، وشفنا قبل كده ريكاشيه إليا دراجانوف. فزي ما انا قلت شكلها رايحه يعني ماتش ثلاثي بينهم الثلاثه، لان طالما الثلاثه بيلعبوا بعض فاكيد هيلعبوا بعض في ماتش واحد في النهايه. بعد كده نروح للمين ايفنت ماتش بين ري ميستيريو ضد داميان بريست. شفنا اثناء الماتش دخول لمساعده داميان بريست من كارليتو، بعد كده دخل له دراجون لي، فخلص دراجون لي من كارليتو علشان كده يخش. بعد كده بدأ ان هم طبعا يضربوا في بعض، فيجي باقي افراد ذا جاجمنت داي ويضربوا في دراجون لي، اللي يجي لهم بعد كده ري ميستيريو ينط عليهم كلهم ويخلص منهم ويرجع للماتش. فكان اتشتت من اللي حصل ده، فقدر داميان بريست ان هو يفوز بالماتش. شفنا بعد الماتش وداميان بريست بيحتفل بفوزه دخل درو ماكنتاير وضرب داميان بريست من وراه، وضرب كمان ماكدونا وفين بالر وكارليتو، وبدأ ان هو ينظف ترابيزة التعليق علشان عايز يضرب داميان بريست عليها. فداميان بريست عمل تشوك سلام على درو ماكنتاير على ترابيزة التعليق، ووقفوا كلهم يعني على درو ماكنتاير وماسك اللقب بتاعه. فانتهى عرض ماندي نايت رو على كده. كان عرض كويس جدا، ويعني قصص انا عجبني قصص جميله جدا في العرض ده. اهمهم هي قصه طبعا ليف مورجان مع دومينيك ميستيريو،
القصة التانية قصة تشاد جيبل وألفا أكاديمي ممتازة. في قصة ثالثة طبعا اللي هي العداوة المستمرة حاليا بين ريكاشي، برون بريكر، إليا دراجانوف، وغير طبعا قصة المين ايفنت وهي درو ماكنتاير ضد داميان بريست اللي هيكون ماتشهم في كلاش ات ذا كاسل. فالعرض كويس جدا في البناء للعروض اللي جاية أو المستقبل، فعجبني تقييم العرض ماندي نايت رو هو 8/10. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، وقولوا لي رايكم في نيو لوك الجديد ده في التعليقات تحت. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.